السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك؟ أنا بخير والحمد لله، وكيف حالك أنت؟ بخير تماما ولله الحمد. ما اسمك الكريم؟ اسمي عمار، وما اسمك أنت؟ اسمي محمد، تشرفت بزيارتك. وأنا كذلك سررت بلقائك. كم عمرك؟ أنا ابن 13 سنة. من أين أنت؟ أنا من اليمن، وأنت من أين؟ أنا من الهند. أهلا وسهلا. أهلا بك ومرحبا. أين تسكن؟ أسكن في مدينة صنعاء عاصمة اليمن، وأنت أين تعيش؟ أعيش في مدينة دلهي عاصمة الهند. هل أنت تسكن في بيت أم في شقة؟ أسكن في شقة في حي من مدينة صنعاء. حسنا، ما اسم مدرستك؟ اسم مدرستي المدرسة الذهبية العامة. في أي صف أنت تدرس؟ أدرس في الصف السادس من الثانوية. وماذا تدرس في مدرستك؟ أدرس في مدرستي القرآن والحديث والحساب والتاريخ والجغرافيا وغير ذلك. وماذا أنت تعمل؟ أعمل مهندسا في شركة. ماذا تصنع شركتك؟ شركتي تصنع الطائرات. سعدت بمقابلتك. وأنا كذلك. إلى اللقاء. مع السلامة.